السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم قناة موسيقى من عدو. أهلا، نتمنى جميع المتتبعين يكونوا في صحة جيدة، وكيف العادة نهار جديد، فيديو جديد. الإخوان، جينا نولعكم الإخوان في الدجاج كما كتشوفوا الإخوان. دابا العشية كنعطيو الدجاج ياكل. بالنسبة للوصفه اللي كنت درت هذاك النهار الاخوان، تبعتها مده 3 ايام، فراه تبارك الله جات مع الدجاج الاخوان. كنت كنعطيه هي وكنعطيه واحد الفيتامين، فراه الحمد لله الدجاج الاخوان ولا في صحة جيدة، وراه حتى البشرة ديالو اخوان بدات كتحمر، وحتى البيض راه ولا شي الانتاجية ديال البيض، بدات البيض في شي دجاجات غتكون واحد 10% اخوان بدات كتبيض. كان الدجاج ما كانش كيبيض كله، ولكن دابا الحمد لله ولا كيبيض. بدات حتى بالنصائح ديالكم، كنتو قلتو لي اخوان حل ديك السجنه تخليش مفروق، ها حنا حليناها كلها، واخا باقا ما نطويش السجنه، باقا مكملتهاش الاخوان. راكم عارفين الاشغال راه ما كنساليوش، والله ما كنساليو. راه ها هو كما كتشوفوا زدنا قلازات هنايا وزدنا هادو هنايا، ومازال غنزيدو شي القنت ليها. زدت هادو هنايا، حيدت الشبكة اللي كانت هنا اخوان، فراه ولا متيسه دابايا. وبالليل راه درت ليه الضو، زدتو الاضاءة، تنصور لكم شي نهار شي فيديو بالليل. فراني درت الاضاءة الاخوان، درت واحد ال projecteur هنايا. تزيدو السوايع حتى هو بالليل على حسب البيض. ولله الحمد الاخوان الدجاج راه ولا مزيان. ها هو بقى ديال الفيديو اللي ولا عندي ايام ما عرفتش مالو. بالنسبة للناس اللي عندهم اختصاص حبيبي وكاسين بيبي كيعرفوا، انا ما عرفتش مالو الصراحة، كان شي يومين ما جبتش. ما بقاش هايج كيف كان، المهم ما عجبنيش الكار. البسطه ديالو مزيانه، ما كاين شي حاجة عنده شنو هي الله اعلم. بالنسبة للاخوان تيقول لك البيض ديال الفيومي عيانه الاخوان، غنعطيكم هذه بيضة ديال الفيومي. شوف تبارك الله الاخوان الدجاجة فيوميه كتبيض. غنعطيكم هذه الدجاجة كروازيه، هذه كروازيه من الدجاج القديم ديالي البلدي الكروازي، وهذه فيومي. تبارك الله الاخوان شوف فرق كبير اللهم بارك. هذه عتوقه ديال الفيومي، هذه يلاه رشمت هاد العتوقه الاخوان، البيض ديالها باقي صغير، ولكن ملي الدجاجة كتكبر اللهم بارك البيض ديالها اخوان كيولي تبارك الله، كيولي ما شاء الله اخوان. هذه بيضة فيها عتوقه ديال الخليط حتى هي كتشوفوا اللهم بارك الاخوان. فالفيومي تا هو اخوان اللي طول راه كيكون عنده واحد البيض زوين اخوان، الحجم ديالو زوين. في الاول باش جات هاد الدجاجة هادي يلا جات اخوان كانت عندها قشرة ناقصه، كنت كتقيس بيضة كتهرس. دابا الحمد لله قصاحت. وبعض المرات كنلقى الكالسيوم زايد هنايا، كنلقى واحد الحبات، هادوك دليل على بان الكالسيوم راه زايد. ولله الحمد. المهم حصيلة في النهار هذا مزيان دابا حاليا. الفيديو اخواني سرينا، نتلاقاو في فيديو جاي ان شاء الله.